خوت، السلام عليكم. نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. بلا شك انكم شفتوا موضوع الحلقة ديال هاد العشية هذه او هذا اليوم، هو عبد الرحيم ولد الحوز اللي توفوا ليه والديه وعائلته كاملة في الحوز. واليوم كنشوفوه كان نجم واستقبال اسطوري في البرنابيو. هذا فيديو بعنوان من تحت الردم ديال الحوز الى العالمية في برنابيو. وهادشي كلشي قدرة قادرة. خليكم تشوفوا la vidéo ديال الاستقبال الاسطوري اللي داروا ليه في البرنابيو. كنظن ان مودريتش فاش مشى ما داروش ليه نفس الحفاوه ونفس التشجيع ونفس بصراحة الله. خليكم الاخوان تشوفوا هادشي، والله الا كيبورش في اللعب. هنا مشجع كيصور من الفوق. شوفوا الممر الشرفي اللي غيديروا لعبد الرحيم كانه نجم من نجوم العالم اللي يدخل البرنابيو. كتشوفوا تصفيقات ترحيب، شوف حتى هو كيف فرحان. شوفوا طريقه باش غادي يسلم على اللاعبين. والذي نجا بأعجوبة في قصة غريبة جدا، حيث أن اسمه لم يدفن تحت أنقاض المأساة بعد زلزال ضرب منطقة الحوز المغربية، دمر قريته وخطف عائلته. ما كان في السابق يوم معتاد تحول فجأة إلى فراغ. هنا نشاهد عبد الرحيم يحيي لاعبي ريال مدريد وهو المحب لفريق ريال مدريد.